السلام عليكم. اليوم شرحنا عن برنامج ريمايند. البرنامج راح يرجع لك صورك القديمة واللي جودتها ضعيفة ليعطيها جودة قوية عن طريق الذكاء الاصطناعي ويعطيك إياها بأعلى دقة. طبعا غير هيك بدعم مقاطع الفيديو بس بشكل مدفوع. بس نحن راح نحط لكم هلا رابط تحت البرنامج، برنامج ريمايند المعدل اللي بتحسن تاخد فيه كل الميزات الموجودة بالمدفوع. يعني هلا راح أعطيكم النسخة المدفوعة. ندخل على البرنامج عشان ترجيكم إياه. أول أيقونة هي أيقونة التعديل على الصور مشان ترجع الدقة عن طريق الذكاء الاصطناعي. نختار صورة من عنا، راح اختار صورة الفنان سلوم حداد ونعطيها صح. مثل ما شايفين الصورة على اليسار حاطلكم بيفور قبل هاي افتر بعد كيف صارت الصورة. اكيد الفرق ملاحظين الفرق مبين كيف. هاي ميزة كتير حلوة وكتير راح تعجبكم. نجي ننتقل على الميزة الثانية، هي ميزة الفيديو. يعني فيك ترجع إذا كان عندك فيديو دقته ضعيفة فيك ترجع له كمان الدقة الأصلي. بس طبعا الفيديو ترجيع الدقة الأصلي له بيطول مثل ما شايفين. هذا هو تعطيه يوز وبتختار الفيديو يلي بدك اياه انت عن طريق الضغط على الزائد اللي هون حتى يعمل لك اياه هو. طبعا أنا عامل هذا الفيديو اللي قدامكم بس بيطول شوي يعني شغلة ربع ساعة. الميزة الثانية تبعية الرسم، يعني بيحول لك صورك العادي لصور مرسومة رسم مثل ما شايفين هون بالصورة. ما في داعي ادخل عليهم لانه راح يطول. راح نستعرض باقي الميزات، يعني هي جزء مهم يكون لناس وما مهم لناس. راح نستعرضها هيك على الماشي. الميزة اللي حدها هي البورتريت، بيحولك صورك لصور مثلا كأنها صور قديمة او شي. مثل ما شايفين هون الصورة هاي كيف صورة مصورة وصورة جنبها، يعني تقريبا هيك بصورة بكاميرا قديمة كأنها مصورة. نحط هون مور مشان نشوف الباقيات. هون الفيس انيميتور. هون راح يخلي الصورة يعني اذا عندك صورة فيك تعملها صورة متحركة مثل ما شايفين هون. هي اي اصلا بالفيديو صورة، بيعمل لك اياها صورة متحركة مثل ما شايفين. اذا حاب تعمل صورة او صور لحدا تخليني نرجعني يتحركني. السكتش بس يتحمل الصور مثل ما شايفين. بيعطيك صورك تحولين كأنن مرسومات قلم رصاص. بنروح على الميزة اللي بعدها. هاي الميزة مثل ما شايفين الصورة الأصلية والصورة التانية كيف مبينة مثل كأنها مصورة تصوير بكاميرا قديمة ومطعوج، يعني صورة قديمة حلوة كتير للصور العائلية. ريترو هي تقريبا هي بتشبه نفس ميزة الصورة اللي حكينا عليها بالأول، إنه بكون الصور باهتة وجودتها ضعيفة ترجع لك الجودة الأصلية. وهاي ميزة والله ما هاي ميزة كأنه تعمل الصورة تحولها لأبيض وأسود بس هيك. هون بحولك صورك للوحات زيتية مثل ما شايفين. الميزة اللي بعدها بحولك صورك لصور مرسومة بقلم رصاص بس مو ظريفات.
هاي ميزة بس ليحمل شوي النت مو زيادة. وعلى ما يبدو كمان نفس الميزة القديمة اللي شفناها، انه الصور بخليها تصير صور متحركة. هون بيرسمك، بحول الصور من صورك لصور مرسومة بقلم رصاص، بس كأنه على شيء أحسن اللي شفناه من قبل، أو في ميزات أحسن من اللي شفناه من قبل تبع التحويل لقلم رصاص. والميزة الأخيرة هون بيعرض لك نماذج فيك تختار منها، مثلا أعرض غير هذا النموذج. إذا أعطيته نيو موديلز تراي محاولة جديدة، بتختار صورة من عندك بتحولها مثل بتشبه الصورة اللي على اليسار هون اللي عارضي لك إياها. لهون بكون انتهى شرحنا، إن شاء الله يا رب يكون عجبكم. لا تنسوا تضغطوا زر الاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس. طبعا يا أخوان القناة جديدة وبدها دعمكم. طبعا رابط البرنامج المعدل اللي بشتغل عليه أنا راح تلاقوه بالوصف. إذا حملتوا البرنامج الأصلي ما راح تشتغل عليه غير أول ما يستبعد الصور، إنه إذا كانت جودة ضعيفة بتسوي جودتها كويسة وبتشتغل يعني مرات قليلة، يعني ما فيك إنه تعمل مثلا يوميا وإعلانات كتير. فأفضل تحمله النسخة الموجودة بالوصف.